مساء الخير، مساء النور، صحة فطوركم، نتمنى تكونوا ça va. البارح ما طليتش عليكم في فيديو وكنت grave عيانه، لا غالب، pourtant عندي بزاف بزاف مقاطع. المهم اليوم بديتكم بال ménage. هذا النهار عولت على la chambre تاعي وتاع ميرال، نقيتها نقاوه من الفوق حتى لتحت. قبل ما نبدا كاع كل شيء درت سنيوه الله الله الميرال وطلعتها لها la chambre باش ما ندرش طالعه مهوده. المهم كان عندي، المهم خرجت كاع الفراش يتشمس، هادو اللي مات راه الحمان، ودرت داك الجبل تاع الحوايج كاع طبقته وستفت كل حاجة في بلاصتها. درت la machine تغسل. يا مدام انتي تكملي والحوايج والماعن jamais يكملوا، ماشينا تقلعيها ماشينا ترجعيها، هذه هي. المهم رجعت كل حاجة في بلاصتها، ستفت كاع صوالح ميرال، راهي مهبلتني بالخريطي والله العظيم، كلش تحطه. المهم ستفت لها كاع la chambre تاعها، مسحتها لها، سقمت لها كاع les jouets. هذا اللي الروتين ما ناش تاع اليوم، خاطرش انايا عندي نهار اللي ما نطيبش فيه، نسخن فيه normal، اللي يبقى لي نسخنه ولا نزيد هكا حاجة خفيفة هكا تاع بوريك ولا حاجة كيما هكا ولا سلاطه ولا ايوا، ونخلي هذاك النهار ندير فيه ménage، نغسل فيه، نطبق فيه، الراحة ما فيهاش، باش نتفاهموا الراحة ما فيهاش. بصح هي ندير كي شغل programme باللي نهار اللي نطيب، نهار اللي نشوف عندي الماكلة نسخن ونروح ندير حاجة واحدة اخرى. هذه هي. سقيت les plantes تاوعي، ايا وبديت تاني كلشي قلعته، نقيت حكيت هذا من مور البونك، خرجت حليت ال tuyau تتشمس الحالة، سيقت حكيت كاع فحفت كاع الحالة. شوفوا انا يمين نقي هكا الدار وشوفي نحس هكا براحة نفسية، وانا يمين نقي ما نقيش حتى هذيك تاع هكا وين يشوف احمد هكا اللي نجبد من الاعماق غالب. انايا قلعت كاع الفراش تاني غسلته، ايا وسيقت نقيت، ها هو الحوايج اللي غسلتهم تاني، قبات الدروج تاني حكيته، هذه la machine تاني انشرتها، وخرجت كاع المسند المخاض برا كاع يتشمسوا. وهنايا بدلت كاع الفراش، بدلت couverture، بدلت كل حاجة، درت الابيض. بالمناسبة اليوم عيد زواجي الخامس. 5 دقايق غمض عينيك بين الحال، توصلنا في 5 سنين. المهم هذا الفراش بزاف بزاف عزيز عليا، هذا اللي فرشته la première fois من تزوجت. l'essentiel فرشت les sangliers خليتها قد ما نشفو، بدلت تاني الفراش تاع ميرال، رديت لها تاني كاع صوالحها، فرشت لها ال tapis. هذا ال tapis كبيرة دايرتها لها عند رجليها هنايا باش تلعب تكون à l'aise، parce que sanglier ما هي والو، surtout في الشتا. فحفحت الحالة. هذه اللقطة اللي تعجبني كاع في ال ménage، من نقعد نفحفح في الحالة ونرد كل حاجة لبلاصتها. المهم محلى النقا لو كان يبقى بلا شقا بين سيداتي. وختمتها بدوش الله الله الميرالو. ودوكا نروحو لحصه الاسد اللي هي الماكلة. هنا درت soupe de légumes، هنايا كنت عيانه صافي درت حاجة هكا خفيفة، درت les légumes كاع قليتهم مع ملح وفلفل وزنجبيل وشوية تاع الكركم. ال poulet اذا كان عندكم مصدر ديرو، اذا ما كانش عندكم normal ديرو واش كاين. من الطيب انا نبغيها شوية ثقيلة، درتها la crème fraîche وال fromage وميكسيتها وفتت داك الدجاج درتها معاها. شوفوا تجي كريميه، انا نبغيها كيما هكا، دير la texture اللي نبغيها فيها. وشوفوا نتوما ما تنسوش ربطه تاع حشيش الشربه ومعدنوس. نروحوا للطبق الثاني واللي هو مردوم بالدجاج. وانا كان عندي بزاف جناحات parce que انا نلمدهم à chaque fois يجيب لي الدجاجة كشغل نحي الجناحات نديرهم كشغل نبغيهم complet. المهم حكمت الدجاجات الجناحات شوطتهم منا هكا، كانوا déjà مشوطين واجدين. les épices درت الملح، فلفل احمر، قزبر بودره، توابل الدجاج ولا الشاورما، وشوية طوماطيس تاع البواطه، ونص كاس تاع الماء. خلطتهم كاع مع بعض. حكموا هذه تاع الفخار القدرة ولا الطاجينه تاع الفخار، obligé يكون تاع الفخار. ودرت انا فيها شرائح البصل، شرائح طماطم، شرائح الفلفل الاخضر. لكم الاختيار، تقدروا ديروا تقدروا ما ديروش. المهم حطيت فوقها هذاك الدجاج، درت فوقها هكا فلفل حار باش يطلق شوية البنه. منا وغطيتها. من بعد كي درت خلطت السميد مع الماء من ولو هكاك شغل محكومين، درتهم كاع صورو دورو باش ما ديش، درتهم في ال four. ومن بعد كي جبدتها درتها في شتو la sauce اللي ديرها، ومن بعد كي درتها في ال moule تاع ال four وحمرتها من الفوق، زدت معاها les frites وشهيه طيبة. وملاحه هادو les quiches كنت درتهم في congélateur، درتهم تحضيرات تاع رمضان. دوك نحط لكم الوصفة. عمرتهم ب sauce bolognaise كانت عندي، fromage râpé، وهذا هو الشكل النهائي، وهذا هو كان فطوري. ما تنسوليش ال j'aime وال partage. وختمتها هنايا مور الفطور بقهيوه والشاميه. Bye bye حبيباتي.